السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم؟ شو اخباركم حبايب قلبي؟ اليوم حبيت افاجئ ابوي واشتري له موبايل. اجينا المحل الموبايل، راح اشتري لك موبايل 13. شكرا. 13. شكرا أبو دلل موج. بابا، انت شكراً تعبت أبو موج. وياي، انت تعبت وياي. شكراً أبو موج. تعال تعال، هذا يا الله، طبين محل السلام موبايلات. السلام عليكم. شلونك عمو؟ الموبايل اللي قلت لك حاضره لابوي وينه؟ تدلل بابا. عز. هذا 13. عز ابو موج، عز عز. تدلل خادم، ما نتدلل. انت تعبت وياي عز أبو وصلتني. موج، عز. انت اللي وصلتني الله. وتعبت. هذا 13. 13 ابو. الله. بس خلي فرمته، خلي فرمته. يلا. فرمته وخلي ولزقه لزقه ولزقه. فرمته وخلي. كفر حباب حتى ما يزلق من ايدي يوقع. كذب اخذها، هذا مقلب، ما اشتريت لك موبايل. لا. مقلب. حباب خل لزقه لزقه. ما والله مقلب، اشتريته من عندك؟ ما اشتريته والله، مقلب قلت انت تسوي. لا علي، لا لا، يا رب صدق ما لا تحكي. لا لا، تعال تعال، مقلب والله. كيفت والله كيفت. مقلب مقلب، سلم على المتابع. ما اسلم والله. لا والله عليك. والله ولا اسلم ما اخي. شلونك؟ شو اخبارك؟ عاوز تسلم ما تقولي. سلم. تكذب علي، شوفوا. سلم عليهم، سلم طبلون عليهم. تكذب. سلم عليهم. السلام عليكم. الله وياك. والله وديكم. مو خوش مقلب مو؟ سلام على ودي.